اخترت الصحافة لكي أكون قريبة من الإنسان. ليس سهلا ربما أن أغير الواقع، لكنني على الأقل كنت قادرة على إيصال ذلك الصوت إلى العالم. نعم، إنها شيرين أبو عاقلة، الصحفية التي قدمت ربع قرن من عمرها في نقل الصوت والصورة. الصوت المقدسي الحر والشجاع لم تتوانى عن العطاء، ولم يوقفها سوى رصاصة مجرمة من محتل اعتاد على الخوف حتى من الصوت والكاميرا. فلتعلمي يا شيرين أنك لم ترحلي، فاليوم شيعك محبوك وسط قمع الاحتلال الإسرائيلي. لم يثنهم القمع عن حمل نعشك المكلل بالورود والحب والدموع. ساروا بك رغما عن المجرم الذي يخاف منك حتى وأنت راحلة. قتلت شيرين أبو عاقلة، لكنها وحدت قلوب العرب جميعا حزنا عليها. وجريمة قتلها البشعة جريمة حرب بحسب الأعراف الدولية. آخر تقرير أنا تأثرت فيه لما كنت على الحدود بين أمريكا وكندا، و... وكانوا في بعض العائلات اللي عمالها بتقطع، وقطعت عائلة. وبس رحت أحكي مع هاي العائلة، طبعا أنا فكرتهم أجانب، يعني هي صبية شعرها أشقر وطويل ومعهم بيبي صغير وزوجها. وبس قربت أحكي معها، أول إشي سألتها بالإنجليزي، سألتها أنتوا من وين؟ قالت لي إحنا من سوريا. فكانت هذه. قتلت شيرين، لكنها ستبقى حية في قلوبنا مثل شمعة لا تنطفئ، تضيء لنا طريق الحرية وتنادي لنا من خلف الغياب بصوتها القوي. شيرين أبو عاقلة، قناة الجزيرة، القدس المحتلة. أنا شيرين أبو عاقلة.